السلام عليكم شباب. صار لنا فترة منقطعين، كان القناة محظورة بسبب الفيديوهات. يقولون انت جاي تتاجر بالتبغ، يعني شلون فد اعلان للتبوغ وكانه تجارة. بعد هم اكيد مو موظف، اكيد هاي الشغلات برمجيات وكذا، فافتهموها تجارة، وهم عندهم نوع من يعني شلون نقول ما يقبلون الترويج للتبغ كمعسلات وهيك شيء. فصار عندنا تقييد للقناة، وفيديوهات هواي صار يا اما انحذفت يا اما صار يعني على عمره فوق ال 18. يعني هو اليوم كله تدخن فوق ال 18، ما نقبل احنا على واحد يدخن جوا ال 18، بس يعني اذا ما عنده حساب ما يقدر يشوف الفيديوهات. فمنه هيك راح الفيديوهات تصير الشرح مال المعسلات بس كلام، واخلي صور المعسلات واخلي الخلطة بالوصف، هيك شيء على مود لا تنحظر القناة، حتى لا تنحظر القناة رسمي، وبنفس الوقت نقدر ننشر براحتنا. فلما نقدر نوصل نأمن على القناة راح نسوي لكم شلون شبه اليوميات، اللي هو يوم طلعة وين ما انت تروح، بالإضافة إلى يعني نحكي شنو اللي يفيدنا بالمعسلات والنراقيل، بالإضافة إلى الأجواء مال كأس الخليج، هم بالكافيه او بالشارع، يعني نحاول نمزج بين هاي وبين هاي. ان شاء الله فيديوهات منها وهيك تعجبكم. راح نحاول بين يوم ويوم ننزل فيديو، او اذا قدرت حتى يومية. لك عينه حتنامون هنا بالازدحام. جميلة، كل شيء بيها رخيص حتى المسواك. هسه الساعة 2:15، بعدنا حتى ما متغدين. جميلة. شارع فلسطين عبارة عن دكاترة، يعني بكل مكان دكتور، صيدلية وافران مثل الفراشة، بس الفراشة افران كل طاقة، يعني شيء حلو. وما انت بشارع فلسطين لازم تاكل من الابتسام. باعتبار اتوقع البرجر مالته. شباب اللي يميز هاي البرجر يعني لفه بثلاثة صحيح، بس اللحم عراقي. راح ننسحق هسه. واللي يميز هاي السيارة صار لها شهر ما مغسولة. كذب والله دائما اغسلها، بس شنو هي مطر. ومن تتورط ولا حاط بها لا مايونيز ولا كاتشب ولا حتى صاص، لان كنت تصور وما بيك حيل ترجع. اطلع قبل. نعطيهم اول اغنية حتى نقول لهم الموضوع وراها نروح على. هاي وجهه راح تبدي اللعبة بعد شوية، جاي ولد يرتبون. بعد ذلك خطأ الله يغفر. الاجواء خرافية. الاجواء كلش راقية، الله يديم الفرحة. شباب، الف مبروك من فوز المنتخب، وان شاء الله انه هيك اسوي لكم هيك فيديوهات. ان شاء الله تونستوا على هيك فيديو، وراح نذكر بيه خلطات. الله يشهد.